يا ترى ليه بنحب نسمع الأغاني الحزينة ونتفرج على الأفلام الكئيبة؟ وإيه خطر الموضوع ده علينا؟ في البداية خلينا نشوف السبب. ليه بعض الناس بتلاقي الأغاني الحزينة والأفلام الحزينة ممتعة؟ والسبب طلع ببساطة إن المخ بيفرز هرمون البرولاكتين والدوبامين لما بيتعرض لموقف حزين من غير ما يكون الإنسان نفسه بيتعرض لخطر. بمعنى إن هو الإنسان حاسس إن هو في أمان بعيد عن الخطر والصدمة، فبيبدأ مخه يفرز هذه الهرمونات كوسيلة للتأقلم مع الموقف. ولما بيكونش فيه خطر حقيقي بيواجه الإنسان، الجسم بيبدأ يحس براحة ومتعة من الهرمونات اللي بدأت تفرز في المخ دي. فده السبب البيولوجي للاستمتاع بالأغاني الحزينة والأفلام الحزينة. لكن كل عملة ليها وجهين، فالحاجة ممكن اللي بتسبب لك استمتاع ممكن تكون كمان بتأذيك. فخلينا نشوف ايه الأضرار اللي ممكن تحصل لنا بسبب الأغاني والأفلام الحزينة. أول حاجة إن هي ممكن تكون بالنسبة لناس كتير تريجر أو محفز لصدمات أو أحزان من الماضي. فتبقى انت قاعد كده وتلاقي الذكريات عمالة بتتقلب عليك، وتلاقي أغنية عمالة بتجيب لك القديم والجديد، وفجأة تلاقي نفسك قاعد بتفتكر ميس فاطمة من تانية ابتدائي وهي بتهزاك قدام الفصل عشان ما عملتش الواجب، وانت مش عارف كم الذكريات اللي جه عليك ده مصدره ايه او جه منين. انت ما كنتش بتفكر في الحاجات دي ولا طلبتها اصلا. فللأسف الناس مش بتدرك خطورة حاجة زي كده. فانت بدل ما تكون قاعد بتفكر في مستقبلك، في حاجة مفيدة، في حاجة هتنفعك، تلاقي نفسك عمال بتفكر في ذكريات مؤلمة من سنين. والأخطر من كده اللي هي ممكن تعمل نوبات اكتئاب، انك انت دلوقتي بتخش في دوامة أفكار سلبية ما بتنتهيش. ده غير بقى ان عقلك وانت نايم بيفضل يبروسس آخر 20 دقيقة قبل النوم، فيبدأ برضو مخك يقلب وانت نايم الذكريات المؤلمة، وتلاقي نفسك صاحي تاني يوم بإحساس تقل على قلبك وانك انت في هم كده جواك وانت مش عارف ايه السبب. لكن المشكلة الأكبر الطاقة السلبية. بسبب الطاقة اللي انت بتكون محاوط نفسك بيها بتبدأ تجذب طاقة سلبية أكتر. وعلشان كده مهم جدا ان انت في آخر اليوم حتى لو بتعدي بيوم سيء ان انت تفتكر الحاجات اللي انت ممتن بيها، لأن طاقة الشكر والامتنان دي هتجذب لك أكتر طاقة إيجابية، وهتخليك تقدر تركز انك تلاقي حلول بدل ما تركز على المشاكل. وخلينا نعترف برضو ان احنا ممكن نكون بنلاقي راحة لما بنلاقي كلمات اغاني بتتناسب مع موقف بنكون بنعدي بيه، نكون بنعدي بانفصال، نكون بنعدي بموقف مؤلم، نلاقي اغنية كلماتها كده كأنها بتوصفنا، فنحس انه احنا مش لوحدنا، انه في حد تاني حس بالمشاعر اللي احنا حسينا بيها. لكن فيما بعد الانفصال بيكون هدفك الاساسي ان انت تتخطى التجربة، ان انت تطلع منها بأقل خسائر. لكن مش هدفك ان انت تفضل تعيد تاني في احزانك وتفضل ترجع شريط العلاقة دي من اول تاني وتشوف ايه اللي حصل غلط وايه اللي حصل صح ومين عمل ايه. انت كل هدفك في الوقت ده ان انت تتعافى من التجربة دي، علشان لما تكون قادر بعد كده ان انت تدخل في علاقة تانية تكون انسان سوي وما تحاسبش ناس على اخطاء ناس تانية. فاعتقد ان اغاني الانفصال والاحزان في وقت ما بيكونش فيه انفصال ده بيكون تصرف غريب، انك انت بتحاول تألم نفسك، بتحاول تأذي نفسك، وانت مفروض تكون بتحاول تكون احسن. الغريب ان انا خدت بالي ان اغلب انواع الفن بقت بتركز دلوقتي على الاحزان والمواجع. اتذكر ان انا وصديقة ليا كنا في حفلة لشيرين، وبدأت تغني أغنية كده يا قلبي يا حتة مني، أغنية حزينة جدا كانت مغنيها في مسلسل عن فراق أخوها. والأغنية دي بتأثر فيا لأن هي بتفكرني بموت أبويا، وصديقتي برضو كان والدها متوفي، فإحنا الاتنين واقفين خايفين من إن إحنا نخش في نوبة بكاء هستيرية، وقاعدين نحاول نغير الموضوع، قاعدين نتكلم مع بعض، قاعدين نبص على حاجات بعيدة بحيث إن إحنا نضيع اهتمامنا بالأغنية والكلام اللي بيتقال، لأن الأغنية غصب عنك هتثير مشاعرك. وأعتقد إن ما كانش في حد من اللي قاعدين ما عداش عليه موقف إن هو فقد حد عزيز عليه. فأنا حسيت بصراحة إن ده نوع من أنواع الابتزاز العاطفي، إن أنا بركز على حالة عدى بيها معظم الناس، بحاول أقلب عليهم المواجع، بحاول أثير مشاعرهم، بحاول أخليهم يعيطوا بأي شكل. فكرة إنك أنت تخلي المشاهد أو المستمع إن هو يعيط دي مش شطارة، بالعكس انت ما عملتش حاجة غير ان انت طلعت من جواه حاجات هو كان بيحاول ويحارب ان هو يتخطاها، ويمكن حتى مع الوقت مش قادر يتخطاها. فالموضوع يمكن يكون فيه استسهال، ان هو دي اسهل طريقة ان انا اسير بيها مشاعر الناس. والموضوع مشابه جدا في افلام ومسلسلات كتير دلوقتي، بقيت الاقي مشاهد الدفن.
أتذكر إن زمان ما كانش بتكون مشاهد الوفاة بالتفاصيل دي، كان دايما بيكون الصدمة إن شخص توفى أو حاجة، بيكون في كات للعزا، بيكون في ناس واقفين على قبر مكتوب عليه الاسم، ناس بتعيط، لكن ما كانش فيه التفاصيل ان هو لازم احنا نجيب النعش، ولازم نجيب الناس وهي شايلة النعش، ولازم نجيبه وهو بيتفتح، والناس بتطلع الجثمان وبتنزله التربة. المشاهد دي قاسية جدا، وانا شايفة ان هي حاجة يعني مش انسانية ان هي تتعرض، لان انت هنا مش بتصير تعاطف، لكن انت بتعيد مشهد تاني انسان ممكن يكون عدى بيه أو إنسان خايف يعدي بيه، وهو محدش فينا في أمان من المشهد ده. هو المشهد ده مكتوب علينا كلنا وكلنا هنعدي بيه، فيا إما أنت عديت بيه وبتحاول إنك أنت تنساه، أو إن أنت خايف تعدي بيه وقاعد بتدعي ربنا إنه يا رب يطول لك في عمر كل حد عزيز عليك عشان ما تعديش بهذا المشهد الصعب. لكن برضو خلينا نبص للموضوع بشكل تاني، مش كل المشاهد الحزينة أو الأفلام الكئيبة أو اللي بتتعلق بمشكلة إنسانية ممكن تكون حساسة شوية دي حاجة وحشة، لأن ممكن حاجة زي كده يكون لها فايدة تانية، إن بيكون جواك بيبدأ يظهر إحساس التعاطف لحاجة أنت ممكن ما بتمرش بيها أو أنت ما تعرفش عنها حاجة. يعني مثلا بتتفرج على فيلم شخص تاه في جزيرة لوحده ومش عارف ياكل، مش عارف يشرب، حاسس بإحساس الوحدة، خايف، مرعوب، أنت بتبدأ تتعاطف مع الشخصية دي، بالرغم أن أنت ممكن احتمالية أن أنت تكون في مكانه مثلا ما تتعداش 1 أو 2%. بتتفرج على فيلم الشخص تاه في الجراند كانيونز في أمريكا واتحشر جوه كهف ومش عارف يطلع ومفيش فرق إنقاذ بتدور عليه أصلا، وبدأت انت تتعاطف ومشاعر الحزن جواك تطلع، لكن انت في الآخر في أمان. انت احتمالية ان انت تروح تعمل هايكينج في الجراند كانيونز ممكن تكون مثلا 1%، فانت بعيد عن الألم ده، لكن من جواك بدأت تتعاطف لأي حد يتعرض لتجربة مماثلة. فهو إحساس التعاطف هنا ده إحساس إيجابي. ومثال للتعاطف الإيجابي مثلا فيلم يوم الدين. فيلم يوم الدين فيلم مؤثر جدا للمخرج أبو بكر شادي، وأنا أعتقد أن أنا عيطت من أول الفيلم لآخره. للي ما شافش الفيلم بيحكي عن مريض بالجذام، بيفقد كل حاجة عنده بعد ما مراته تموت، فبيبدأ يدور على عيلته علشان يسأل هم ليه رموه في المكان بتاع الجذام ده وما كانوش عايزين يعالجوه، وبتكون هي دي رحلته، رحلة البحث عن عيلته. وطبعا في الطريق بيتعرض لكل حاجة ممكن تخليك تتعاطف مع شخص عنده جذام. الحقيقة قبل الفيلم ده أنا ما كنتش أعرف أصلا إن في حاجة اسمها مستعمرة الجذام، وما كنتش أعرف إن مرض الجذام أساسا لسه موجود، يعني ما كانش عندي المعلومة. فحسيت إنه في فئة من المجتمع أنا ما كنتش أعرف عنها ولا نعرف إن موجودة، وتستحق التعاطف وتستحق ان الناس تبقى عارفة عنها علشان تبدأ تساعدها. لكن على قد ما الفيلم كان فيه مشاعر حزينة، انا طلعت من الفيلم انا عايزة اساعد، انا عايزة اعمل حاجة. فده نوع من الحزن الايجابي، ان هو يخليك تقدر تتعاطف وتحس بمشاكل حد تاني. في النهاية سواء كانت أغاني أو أفلام، كل شخص عنده قدرة احتمال. في أشخاص مش هتتأثر بشكل مبالغ فيه لما تسمع أغنية حزينة أو لما تشوف مشهد حزين، وفي شخص تاني الله أعلم الأغنية أو المشهد ده ممكن يوديه فين، ممكن يطلع عنده ذكريات شكلها عامل إزاي، ممكن يطلع عنده مشاعر شكلها عامل إزاي. فمتهيألي صحتنا النفسية وسلامتنا أهم بكتير من إن احنا نعرضها للخطر بسبب مشاهد أو أغاني أصحابها ما بذلوش شوية مجهود زيادة إنهم يعملوا فن ما يكونش فيه محفزات للصدمات القديمة. واعتقد ان الاهم ان احنا بدل ما نركز على حاجة زي كده، ان احنا نركز وقتنا على حاجة تانية تكون بتدينا مشاعر ايجابية، حاجات تكون بتسعدنا، حاجات تكون هتخلينا ناس احسن. واتمنى ان ربنا يبعد عني وعنكم اي شر واي احزان واي حاجة تقلب علينا المواجع. اشوفكم في الحلقة الجاية. سلام.